السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم لحلوى سهلة اقتصادية بدون مجهود، بدون زبدة، وتجي تذوب في الفم، تجي رائعة وتجي لذيذة. ممكن تعطيوها لوليداتكم في الكوتي، ياخدوها معاهم المدرسة، تاخدوها معاكم للعمل، وتجي أكثر من 40 حبة. عملت حبتين من البيض في إناء هيدا يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، نضيف معاهم كأس من السكر. هاد الكأس سعته 200 مليلتر، ونخلط مليح هيدا حتى اللي يذوب السكر. ضروري يذوب السكر باش الحلوى تجيكم طرية. من بعد نضيف كأس من الزيت. ضروري لما نكونوا ندخلوا في الزيت هيدا ندخلوها حتى اللي تتجانس كامل المكونات مع بعض، باش في الاخير ما تعاود تخرج لنا الزيت لما نكونوا نشكلوا في الكاطو. نضيفوا من بعد ملعقتين من الكاكاو. استعملوا الكاكاو اللي تكون النوعيه تاعو جيده، كاين بزاف انواع كاكاو اللي النوعيه تاعهم مليحه. انا موالفه نستعمل دادا نواره، هادو النوعيه تاعهم جيده ويجي الكاطو بهم بنين. وزدت رشه من الملح وملعقه صغيره من الفاني وقشور ليمونه. ممكن تستغناو على قشور ليمونه وتضيفوا لافاني فقط. نخلط هيدا المكونات ونبدا نغربل في الفارينه. تخلي 400 غرام من الفارينه، 3 كؤوس ونصف فارينه. توجور ضيفوا تدريجيا. ساشي خميره كيميائيه 10 غرام. من الافضل تغربلوها الفارينه، ونبدا نخلط هيدا وضيفوا الفارينه تدريجيا. ممكن تستهلكوا اكثر من 400 غرام وممكن تستهلكوا اقل، لان كاين الفارينه اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش، وعلى حسب كذلك الحبه تاع البيض. كاين الكبيره وكاين البيض اللي صغير. لذا توجور في الكاطو ما تقيدوش بالمقدار تاع الفارينه، ضيفوه هيدا بتدريج حتى تنطم العجينه. العجينه اللي يكون فيها الكاطو مخدوم بالزيت دائما خليوها طريه باش يجيكم الكاطو في الاخير طري. تكون تتلاصق غير شويه في اليد وتكون طريه. اذا غبنتكم كي تكونوا تخدموا فيها وتكون تتلاصق لكم هيدا وتغبنكم، دهنوا يديكم بالقليل من الزيت. واذا عملتوهم نشفتوهم بالفارينه يجيكم الكاطو يابس. ضروري تكون العجينه طريه. نعاود ناكد عليكم باش الكاطو يجيكم طري في الاخير. الان نلفهم ونكورهم ونلفهم هيدا في السكر اللي خلطته مع لافاني، ملعقه صغيره من لافاني وملعقتين من السكر. ونعمل هيدا ثقب في الوسط ونحطهم في صينيه تكون بورق الطهي او تكون مدهونه بالزيت. ناكد عليكم ضروري الكاطو اللي يكون بالزيت تدهنوا الصينيه بالزيت، ولا تفرشوا هيدا ورق الطهي لانه يلصق لكم في الصينيه. دخلتهم الفرن ساخن على 180 درجه. من اسرار لنجاح الكاطو تاع الزيت كذلك هو في الفرن. ما تخليوهمش ييبسوا بزاف في الفرن، ما تخليوهمش يطولوا بزاف في الفرن، غير ينشفوا وياخذوا لون خفيف خرجوهم. انا شعلت النار من تحت، شفتهم بداو ينشفوا، عاود قليت عليهم النار من الفوق، خليتهم غير نشفوا كذلك من الفوق خرجتهم. خصوصا هذا راه بالكاكاو ما يبان لكمش بزاف الا طاب ولا ما طابش، دوك تخرجوهم طريا تشوفوهم غير خداو اللون الخفيف خرجوهم باش هيدا ما يجيكمش يابسين. ذوبت 100 غرام من الشوكولا وعمرت هذوك الثقوب كما راه واضح في الفيديو بالشوكولا، وزدت هيدا خطوط من اللي بقالي، زدتهم خطوط وزينت بهم. زدت كذلك شويه فيرميسال في الجوانب، والتزيين دائما يبقى اختياري، او ممكن تزينوهم هكذا في الجوانب بالشوكولا بهذا الشكل عوض عن الخطوط. هذه كانت وصفه اليوم، تجي روعه وتجي خفيفه. نتمنى تجربوها وتخليوا لي ارائكم اللي تهمني وتفرحني بزاف. اذا عجبتكم الوصفه عملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس اللي بجانب الاشتراك. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم برعايه الله وحفظه. السلام.